لحد دلوقتي احنا كنا بنكرييت فاريبل ياخد مكان في الميموري ويخزن جواه فاليو ليها داتا تايب معين. طب سي ان احنا عايزين نستور كذا اليمنت في فاريبل واحد بحيث ان احنا نقدر نعمل لهم اكسس مع بعض. هنا البايثون بتقدم لنا اكتر من سوليوشن للمشكله دي. اول سوليوشن هو التوبلز. تعالوا نجرب نلعب مع البايثون ونشوف التوبلز بتتكتب ازاي. كرييت فاريبل اسمه تي. طيب التوبلز بيحصل لها ريبريزنتيشن وذ بارنثيس. يعني ايه؟ يعني انت علشان تقول ان ده توبل لازم يكون في ايه؟ قوسين محاوطين بيه. اوكي، متعودين ان احنا لما نحب نعرف تايب اي حاجه بنعمل ايه؟ نستدعي فانكشن تايب ونبصلها الفاريبل اللي احنا عايزينه كلاس توبل. هو كده بيقول لي ان الفاريبل تي الداتا تايب بتاعه ايه؟ توبل. اوكي طيب عايزين نكرييت توبل ريجولار ونشوف ازاي هنعمل الكلام ده. ممكن نقول بكل بساطه توب ايكوال قوس واحد ده نمبر، سي ده كاركتر، 3 ده نمبر تاني، وهنكرييت سترينج نمبر. فاريبل واحد الداتا تايب بتاعه توبل، تقدر تخزن جواه كاركترز، تقدر تخزن جواه سترينجز، تقدر تخزن جواه توبلز من نوع تاني، مفيش ادنى مشكله خالص. اوكي لو احنا عملنا استدعاء لتوب فهيديني توبل بالشكل اللي انا كاتبه. طيب لو انا عايز اكسس اي element جوه توب اللي انا كتبته، يعني لو انت فاكر احنا كنا بنعمل اكسسنج للسترينج، كنا بنقول index of 0 index 1 index 2. التوبل نفس القصه، احنا نقدر برضو ناكسس الاليمنتس بتاعته من اول element 0 لحد element n-1. يعني سي مثلا لو انا عايز ريترايف value 1 بكل بساطه توب ونفتح السكوير براكتس ونكتب توب اوف 0. عايز ريترايف كاركتر سي توب اوف 1، 3 توب اوف 2، وسترينج نم هقول ايه؟ توب اوف 3. طيب تعالوا نجرب توب اوف 3. يلا جالي سترينج نم، هو لو قلنا توب اوف 2 هيديني رقم 3. ليه؟ لان في اندكس 2 موجود الفاليو رقم 3. طيب توبلز تقدر تجمعها على التوبل وتديك توبل جديد. طيب شوف الكلام ده بيحصل ازاي في البايثون. هنكرييت فاريبل جديد ونسميه توب 2 ايكوال توب بلس، نفتح توبل ونحط فيه اي قيمه احنا عايزينها. ممكن مثلا نحط فيه 20 13 رقمين عاديين جدا. لو احنا بقى جينا دلوقتي نعمل فالويشن للفاليو بتاع توب 2، احنا ايه اللي حصل دلوقتي؟ عملنا ابديت، جبنا الفاليوز بتاعت توب اللي هي 1 سي 3 نم وضفنا عليها 20 و13 وكلهم حصل لهم ميرج وبقى هم الداتا اللي بتكون توب 2. جميل جدا. طيب فاكرين السلايسنج اللي احنا كنا بنعمله مع السترينجز؟ تعالوا بقى ايه نجربه مع التوبلز ونشوف حاجه جديده ما كانتش موجوده قبل كده. توب 2 اوف 1 2 ده بيعمل ايه؟ لو احنا فاكرين من السترينجز ده هيجي عند الاندكس رقم 1 ويجيب لحد الاندكس رقم 1. ليه؟ لان احنا بنجيب من اول اندكس لحد اخر اندكس ماينس 1، فدي من 1 لحد 2 ماينس 1. العادي ان انت تلاقي ايه اللي جاي لك؟ سي بس علشان التوبلز ليها سبيسيفيكيشنز مختلفه هتلاقي الاوتبوت بالمنظر ده. ايه بقى ده؟ هو هنا بيقول لك انا جبت لك توبل. عرفت منين ان هو توبل؟ من الكومه دي. خد بالك احنا لو شلنا الكومه دي وستيل حطينا الاقواس مش شرط يكون توبل. طيب تعال نجرب كده. تعال كده نكري فاريبل اسمه اكس ونسميه، نحط فيه الفاليو سي، وواي هنحط فيه الفاليو ايه؟ سي برضه بس مع كومه. الفرق بين الاثنين ايه؟ كومه بس. طيب تعال نشوف تايب واي الاول، احنا متوقعين هيبقى ايه؟ توبل. طيب لو شفنا تايب اوف اكس سترينج، ليه؟ طالما مفيش كومه جوه القوسين فهو بيعتبرك ان انت بتحط بارانثيس علشان تحافظ على الفاليو، زي مثلا لما انت بتحط اقواس على الارقام في العمليه الحسابيه علشان تيفالويت الفاليو دي الاول. يعني انت ممكن تديفاين توبل من غير ما تكتب البارانثيس. تعال نجرب تاني. كاريت فاريبل جديد اسمه x1 وهنخليه يساوي 10، وفاريبل تاني اسمه x2 10 كوما. x2 انا ما حطيتلوش بارانثيس. هنشوف التايب. انا متوقع طبعا انه اول ما اقول التايب بتاع x1 احنا عارفين انتجر، لو قلت له تايب x2 هيقول لي ايه؟ توبل. ليه؟ علشان الكوما دي، كوما هي اللي بتديفاين ان ده توبل. خد بالك منها علشان مهمه جدا. اخر حاجه بقى عايزين نتكلم عليها، نرجع كده لتوب 2 تاني. توب 2 احنا فاكرين ان هو ده قدرنا ان احنا نريترايف التوبل كله، قدرنا ان احنا نريترايف اليمنت من التوبل. يعني لو قلت مثلا توبل 4 دلوقتي هيجيب لي ايه؟ 20 لان هو الاليمنت رقم 4. طيب لو انا عايز بقى ايه اعمل زي ما كنت بعمل في السترينج، هقول مثلا توب 2 اوف 4 ايكوال، مش عايزها ب 20 عايزها 25. ايرور توبل اوبجكت داز نوت سبورت ايتم اساينمنت. ليه؟ توبل immutable. يعني ايه الكلام ده؟ غير قادر على انك تغير القيمه بتاعتها بعد ما تعمل لها initiation. انت تقدر تاوفر رايت الفول توبل. يعني انت لو عايز التوبل ده لما تعمل له ريترايف يديك نفس الكونتنت ولكن بدل 20 يبقى 25، يبقى انت محتاج تيجي هنا هنعمل ده كوبي ونقول ان توب 2 هو نفس توب 2 بتاعنا هيساوي نفس القيمه، هنعمل بيست بس هاجي هنا على 20 واخليها 25. فلو جيت قلت له توب 2 اوف 4 جاب لي 25 اللي انا كنت عايزها. بس فاحنا نقدر نوفر رايت ذا هول توبل ولكن ما نقدرش نغير قيمه اندكس في الاكزيستنج توبل.